خوتي رانا في مشكل كبير، رانا في مشكل كبير وعويص. زيزي زيزي كامل يا خوتي راهي ماهيش لاقيه وين تخلي القطة تاعها، القطة تاعها ماهيش لاقيه وين تخليها. شوفوا يا خوتي، شوفوا شوفوا. نرجع نقولها شدي لي واحد، شدي لي قطة. قلنا رجع عمري يوه يوه ولا يطلع فوق الطابلة ولا يطلع. اصبر اصبر، ضربتهم بجكك. الله يبارك، الله يبارك على القط تاع زيزي، الله يبارك على القط تاع زيزي، والله يطلع فوق الطابلة. المشكل انها ما لقاتش وين تحطه، ما لقاتش. اصبر. شو هذاك القط؟ يا لبي يا لبي يا لبي يا لبي يا لبي، فولوت قسم. تسمحي لي زيزي يا بصح يشبه لك. خيل كلهم بحنا كلهم ماما حبت له وتحليني. عايش وتخليه، ما تلاعيش ما تلاعيش وتخليه، ما تلاعيش يا ولي، يا لبي يا لبي. مشكل كبير. أوي. كلهم ماما حبت له. يا زيزي ما نصحكش تخليه، هذا يبقى بكما مسكين، قلبي تقطع، ما قدرتش كيفاش انا ندير.